يسامحك يا مليح، الله يسامحك. هذا حل تبع العصافرة، ترى زيرو يحسن في السبكة. رد بالك تخليه يهرب يا سنفور. سيد وهل عينيك بليه سيد يجي سنفور القرط. ما تخافش عليه بابا صنفور، ما عنده مين يهرب. سيد من عبودة من يسعى عصفور. قل لي حسب خبرتك هالمخلوق الغريب من أي فصيلة يكون؟ ومين جاء بالضبط؟ على الأرجح يكون كائن فضائي نزل بالخطأ في قريتنا. أنا نستبعد أنه كائن فضائي على خاطر كائن الفضاء في العادة يتنقل بمركبة فضائية. أما يظهر لي وحسب ما تفرجت قبل في ناسيونال جيوغرافيك هذا ما يكون كان حيوان أرضي، وبالتحديد كركدن وإلا وحيد القرن. ماكش قاعد تشوف في الجهامة متاعو؟ أنا كركدن ولا وحيد القرن؟ لا هذه أنا مانيش بس تسكت عليها. الله يسامحك يا مليح، ظهري طلعت بالحق حيوان أرضي، أما مش كركدن ومش وحيد القرن. أنا طلعت طباع على خاطرني سمعت كلام عصفور. يا بابا صنفور يا صنفور اشريوني وقع لما يكون في العصباء في بركتان كي نقصد في العصباء دكاشي ايش بيك داخل بعضك؟ ايش تمك؟ ايش صار؟ تتكلم. سعد الفول كي نقصد سعد الفصول. ايش بيها؟ اتكلم راك طيحت لنا قلوبنا. سعد الفصول ما عادش فيها فول. يا ودي انا هو الغلط اللي معمر على ساحر فاشل كيفك. تو عرفت قيمة بقية السنافرة، لو كانوا موجودين ما كناش نقعد ضحكة.